عزام اسم علم مذكر عربي، وهو صيغة مبالغة من عازم، والمعنى الشديد العزم أو القوي أو الصبور أو الأسد، أو من العزم وهو الجد، وما عقدت عليه قلبك من أمر تسعى إلى تنفيذه أو الصبر. وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو في الأسفل، كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الفيسبوك والإنستغرام لقناة تصميم الأسماء، وهي موجودة في الوصف أيضاً.